أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين بل هم في شك يلعبون فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب عليم ربنا اكشف عنا عذاب المؤمنون أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون إنا كاشف العذاب قليلا عنكم عائدون يوم نبطش البطشة الكبرى منتقمون ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن عدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين أن لا تعلوا على الله إني أتيكم بسلطان مبين وإني عذت بربي وربكم لا ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون فدعا ربه عن هؤلاء مجرمون واسر بعبادي ليلا إنكم متبعون واترك البحر رهوا إنه جند مغرقون كم تركوا من جنة وعيون وزروع ومقام كريم ونعمات قالوا فيها فاكهين كذلك أورثناها قوما آخرين وما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين ولقد اخترناه على علم على العالمين آتيناه من الآيات ما فيه بلاء مبين إن هؤلاء لا يقولون إنا هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين أهم خير قوم تبين والذين من قبلهم أهلكناه إنهم كانوا مجرمين وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما
ولكن أكثرهم لا يعلمون إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون إنما رحم الله إنه هو العزيز الرحيم إن شجرة الزقوم طعام أثيم كالمحل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق أمداسه من العذاب الهميم ذق إنك أنت العزيز الكريم إن هذا ما كنتم به تمترون إن المتقين في مكان أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين كذلك وزناه بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى وذاقوا عذاب الجحيم فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون فارتقب إنهم مرتقبون